تود هنري كاتب لغوي أمريكي يقول: استلهمت فكرة كتابي والذي هو بعنوان متفارغا عندما كنت في اجتماع عمل، فسأل مدير الاجتماع: ما هي أغنى أرض في العالم؟ فأجاب أحدهم: هي أرض الخليج الغنية بالنفط. وقال الآخر: مناجم الألماس في أفريقيا. فعقب المدير قائلا: بل هي المقابر، وذلك لأن ملايين البشر قد رحلوا إلى قبورهم وهم يحملون الكثير والكثير من الأفكار القيمة، ولم يستفد منها أحد، بل دفنت مع أصحابها في المقابر. من هنا كانت فكرة كتاب متفارغا، والذي بذل الكاتب قصارى جهده في أن يحفز الجميع على أن يفرغوا كل ما لديهم من أفكار وطاقات كامنة في مجتمعاتهم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها. يوسفو أنيميشن. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوسفو أنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. حولت الفنانة والمصممة ومهندسة التخطيط العمراني كاندي شانج في فبراير عام 2001 منزلا مهجورا في حي نيو أورلينز إلى عمل فني نابض في الحياة. كانت كاندي قد فقدت مؤخرا شخصا عزيزا عليها، وتأملت حينها معنى الحياة وفيما يهمها حقا، ودفعها الفضول إلى أن تكتشف إن كانت لدى الآخرين أفكار مماثلة تعبر عن دوافعهم في الحياة. فقامت بتدشين سبورة ضخمة على طوال امتداد جوانب المنزل المهجور وعرضه، ثم كتبت بعدها تلك الكلمات على أعلى الحائط، وتركت عشرات المساحات الفارغة إلى جانب الكلمات التالية: قبل أن أموت أريد أن. ثم وضعت الطباشير اللازمة لملء الفراغات، وترقبت لتنظر ما الذي ممكن أن يحدث. هل سيشارك الناس؟ هل سيتم تخريبها؟ هل سيلاحظها شخص من الأساس؟ ولم يدم تساؤلها لفترة طويلة، حتى امتلأ الحائط بآمال وأحلام وطموحات أهل الحي والمارة. للعمل 3 ركائز أساسية: أولا التخطيط، والذي سيساعدك على العمل بمنهجية واضحة وأهداف تؤمن بها، وأيضا يكون مسار عملك واضح. ثانيا التنفيذ، ابدأ طالما أنك خططت، فما تزرعه اليوم تجنيه غدا. ثالثا التطوير، لا تقف عند مستوى معين، فالحياة تتغير وغالبا إلى تطور أكثر، فحتى تبقى دائما مؤثرا مبدعا احرص على تنمية المهارات لديك. في أي مؤسسة ستجد 4 أنواع من الموظفين، وذلك حسب تطبيقهم لركائز العمل ال3. النوع الأول المتطور، وهو الشخص الذي يخطط ويعمل ويقوم بتنمية مهاراته. النوع الثاني القائد، وهو شخص يركز بشدة على النتائج، فتجده طوال وقته يخطط ويقوم بتنفيذ كافة الأعمال، لكنه للأسف لا ينظر إلى توسيع وتطوير نظام العمل عنده، ولا يعمل على تنمية مهاراته وقدراته، وبالتالي يصعب عليه استغلال الفرص الجديدة، وتقل فاعليته مع مرور الزمن. النوع الثالث المنجرف، وهو الشخص الذي يعمل بكل جدية وحماس، وأيضا يقوم بتطوير نفسه من فترة إلى أخرى، لكنه لا يؤمن بالتخطيط بالذات على المدى البعيد، فتجده يضيع الكثير من الفرص ويفشل في الكثير من أفكاره ومشروعاته، فتجده عالقا ولديه الكثير من النجاحات الغير مكتملة. النوع الرابع الحالم، وهو شخص مولع بالأفكار والتنمية الذاتية، وأيضا يخطط ويضع الاستراتيجيات، ولكنه غير شجاع حتى يضع خططه ومهاراته قيد التنفيذ، فهو ثرثار، ونادرا ما تجده ينجز العمل حتى نهايته.
لو نظرنا إلى غلاف كتاب متفارغا نجده فعلا فارغ، لا يوجد به سوى العنوان، ونجد قلم رصاص طويل والآخر قصير، وهي رسالة من الكاتب ألا نجعل حياتنا فارغة، بل املأها بكل شيء جميل تستطيع فعله. هناك سؤالان احرص عليهما دائما. قبل النوم اسأل نفسك: ما الأمور التي كنت أستطيع فعلها اليوم ولم أفعلها؟ وعندما تستيقظ من النوم اسأل نفسك: ما الأمور التي أستطيع فعلها اليوم؟ الثقافة الحالية التي نعيشها هناك تركيز على الشهرة والظهور، وهذا ما يجعل الشخص يكون محبطا في بداية كل عمل. طالما فعلت شيء تحبه ومقتنع بإنجازك فلا تفكر في النجاح السريع. لا تدري متى يكون لما فعلته أثر كبير في المجتمع. في أواخر السبعينات هناك موسيقي أمريكي اسمه رودريغز عزف مقطع موسيقي أعجب به كل الموسيقيين، دفعه ذلك للقيام بألبوم، لكن للأسف لم يباع منه إلا الشيء القليل. ذلك الأمر حطم رودريغز وترك الغناء وذهب يعمل في شركات هدم المباني. بعد بضعة سنوات جاءت امرأة من جنوب أفريقيا وسمعت ألبومه وأعجبت به كثيرا، وأخذته إلى جنوب أفريقيا وانتشر انتشار عظيم. ثم بعد عدة سنوات انتشر الألبوم في أستراليا. وفي أوائل التسعينات اهتم بشأنه صحفي وأسس موقعا على الإنترنت للعثور على رودريغز. وفي عام 1998 أي بعد 20 سنة من إنتاج الألبوم اتصلوا على رودريغز لإحياء حفلة في جنوب أفريقيا حضروها عشرات الآلاف من المعجبين. أنت لا تعرف دوما ما هو التأثير الكامل لعمله. لا يقصد الكاتب بعبارة متفارغا أن تكون فارغا من كل شيء سيء وتصفي روحك من كل شر قد فعلته في حياتك، بل بالعكس، متفارغا وقدم كل ما لديك من خير لمجتمعك. الناس تتفاوت في قدراتهم، وأصحاب القدرات العالية عبارة متفارغا تخصهم أكثر من غيرهم. فكم من دكتور بخل بعلمه عن المرضى فتدهورت صحتهم، وكم من أستاذ جامعي رفض إعطاء الطلبة المعلومات الكاملة بحجة المجهود الذي بذله حتى يحصل على تلك المعلومات، وقد يتأثر بعض الطلاب بتلك الخصلة السيئة. وكم من مدير في مؤسسة بخل بخبرته على الموظفين من باب أن ما تعلمته في سنوات تريدون أن تتعلموه في ثواني. فكم من القبور اليوم يسكنها مثل هؤلاء الأشخاص. ما الفائدة التي يجنوها اليوم وهم في قبورهم عندما لم ينشروا ما عندهم من علم وطاقات؟ متفارغا أيضا من كل فعل خير أو كلمة طيبة تريد أن تقولها لشخص ما، ولكنك متردد، إما بسبب الخجل أو الكبرياء أو بحجة الانشغال. الكاتب عندما يذكرنا بالموت وأن نحاول ننجز أكثر ما نستطيع اليوم لأنه قد لا يكون هناك غدا بالنسبة لك، فهذا من باب التحفيز وترك حب الراحة الذي هو العدو اللدود للعظمة. من أكثر الأسباب التي منعتنا من الإقدام والشجاعة وتفريغ ما عندنا من إمكانيات وقدرات إما الخوف من الفشل أو الإحراج والخجل أو الغرور والتعالي، وكل هذه الأمور عند ذكر الموت لا يكون لها أي معنى. ألقت المؤلفة آن باتشيت كلمة للخريجين من إحدى الجامعات، فقالت: إن لم تسر الحياة على النحو المتوقع فلا يعني بالضرورة أن الحياة تسير في منحى خاطئ، والسر كما قالت العثور على التوازن بين الخروج للحصول على ما تريد وأن تكون منفتحا على الأشياء التي تلقاها في طريقك بالفعل. نسمع كثيرا عبارة اتبع شغفك، وللأسف ساء فهم استخدامها، فغالبا ما يكون الشغف عند الناس هو شيء بعيد صعب مناله، ولكنه يشبع أهواءك. إن أصل كلمة شغف باللغة الإنجليزية يعود للكلمة اللاتينية باتي، والتي تعني المعاناة أو التحمل. فبدلا من أن تقوم من فراشك وأنت تسأل نفسك ما الذي سيبهجني
وهذا هو الشغف الحقيقي. فأصبحنا نقول: ما العمل الذي أستعد للمعاناة من أجله اليوم؟ المرونة في كل حياتك تجعلك قادر على التقدم. أخيرا يقول الكاتب: لا تذهب إلى قبرك وأنت تحمل في داخلك أفضل ما لديك. اختر دائما أن تموت فارغا. مت فارغا من كل الخير الذي في داخلك، سلمه قبل أن ترحل. إذا كنت تملك فكرة جيدة نفذها، علما نافعا بلغه وانشره، هدفا عميقا حققه، حبا مشروعا وزعه على من حولك. لا تكتم الخير داخلك فتموت ممتلئا مدخوما مغبونا، قد فات أوان عمل الخير. أخيرا، إن وجدتم في هذه الحلقة خيرا فانشروها لمن حولكم لتعم الفائدة. شكرا جزيلا للمتابعة. في أمان الله. Useful animation.